إلى طيبة، إلى مدينة النبي عليه وآله الصلاة والسلام، جد في سيرها فلست تلام. هذه طيبة وهذا المقام، حرم حله نبي كريم، وإمام بجنبه وهمام، وجلال وهيبة ووقار، وبهاء ورفعة واحترام. ها هنا ألصق الفؤاد لتهدى، حرق حرق شبه الهوى والضرام. إلى طيبة، إلى مدينة النبي عليه الصلاة والسلام، إلى الدار، إلى الدرع الحصينة، إلى ما بين اللابتين، إلى حيث اختار الله تبارك وتعالى أن تضم تلك الثرى أعظم أرومة وأكرم جسد، إلى مستقر المهاجرين، إلى مأوى الأنصار رضي الله عن الجميع. ونحن نسير إليها لا بد أن يحملنا الشوق وأن يسبقنا ذلك الشوق إليها، كما كان سيدي صلى الله عليه وسلم يفعل. يقول أبو حميد رضي الله تعالى عنه وأرضاه: قال: أقبلنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من غزوة تبوك، حتى إذا أشرفنا على المدينة قال: هذه طابة، هذه طابة، هذه طابة، وهذا أحد، جبل يحبنا ونحبه. وأبشر، ففي الخبر الصحيح تقررا أن الإله بطيبة سماها، واختصها بالطيبين لطيبها، واختارها ودعا إلى سكناها. لا كالمدينة منزل، وكفى بها شرفا حلول محمد بفناها. اللهم صل وسلم عليه. أيها الأخ الكريم، أيها المستمع الأسعد بهذا الخبر، تنسم أول نسائم البركة. هنا أكسجين لا يعرفه العالم، ثمة هواء لم يستنشقه إلا المؤمنون الذين زاروا. إنها بعض بركة النبي عليه الصلاة والسلام حين دعا للمدينة بالبركة. ألم تكن من قبل يثرب التي كان يجتوي الناس هواءها ويمرض الناس إذا ما حلوا بها؟ حلها الطيب صلى الله عليه وسلم، فطابت ماء وترابا وهواء، ثم زادها طيبا حين قال سيدي صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لنا في مدينتنا، اللهم بارك لنا في صاعنا، اللهم بارك لنا في مدنا، اللهم اجعل مع البركة بركتين: القداسات والهدى والجلال، والعنايات والسنا والجمال، والطهارات والمنى والتجلي، والشفاعات والجدى والكمال. كلها هنا وإليها ترحل النفس والحجى والسؤال، تترامى على ثراها وترجو في حماها ألا يخيب الآمال. الإيمان يأرز إلى المدينة، وصدق الله تعالى إذ يقول: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. الإيمان يأرز إلى المدينة كما تأرز الحية إلى جحرها، والمدينة حرم كما أن مكة حرم. قال النبي عليه الصلاة والسلام: إن إبراهيم حرم مكة ودعا لها، وإني أحرم المدينة وأدعو لها. المدينة حرم من عير إلى ثغر، من أحدث فيها حدثا أو آوى محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. هناؤكم يا أهل طيبة قد حقا، فبالقرب من خير الورى حزتم السبقا. فلا يتحرك ساكن منكم إلى سواها، وإن جار الزمان وإن شقا. فكم ملك رام الوصول لمثل ما وصلتم، فلم يقدر ولو ملك الخلقا. فبشراكم نلتم عناية ربكم، فها أنتم في بحر نعمته غرقا.